عندي هنا كيلو ونص ديال المطيشه اللي قطعتها وما درتش معاها الماء، ودرتها في طنجره ديال الضغط وحطيتها فوق البوطه تكون عافية مهيله. هنا من بعد ما طابت ليا مطيشه راه ما درتش معاها الماء نهائيا، غادي نطحنها. هنا من بعد ما طحنتها غادي نصفيها في الصفايه الرقيقة، ضروري تصفيوها في الصفايه الرقيقة. من بعد ما صفيتها كما كتشوفوا غادي ندير معاها واحد الحك ديال المطيشه يكون صغير، يعني غير على حساب اللون، وما كتخليش لينا هاد الطماطم في الفريغو تجينا مثلجه. غادي ندير معاها شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار، وانتوما تنسموا باش ما بغيتو. غندير شوية ديال الزيت البلدي، شوية ديال الزيت النباتية. علاش درنا الزيت البلدي وزيت النباتية ودرنا حك ديال المطيشه؟ باش ما تثلجش لينا في المجمد، نجبدوها بحال الشكل ديال المركز. صافي هنا درت واحد المعلقة ديال السنيده باش تهرس ليا الحموضة ديال المطيشه، ونسمت هنا بالزعتر. غادي نخليها حتى كتبرد وتدفى، عاد باش غادي نعمرها في باطات ولا قريعات. بغيتو تعقموهم ما بغيتوش ديروهم في الفريغو، عقموا القراعي وديروا فيهم هاد الصلصه. انا هنا درتها غير في باطات ديال البلاستيك وغادي نديرهم في المجمد، وقت ما بغيتو غادي نجبد منهم.